العالم كله سكت عشان يسمعك تقول كلمة واحدة بس، شو بتقول؟ شو بقول؟ خليكم ساكتين. Guys حبوا بعض، بكفي والله. Wow. حبوا حالكم وحتحبوا غيركم. الناس كلها هلا ساكتة عشان تسمعك تقول شيء انت عبالك توصله لكل الناس. حاربوا الفساد. ثورة. هلا بالخميس. كلمة واحدة بس، amazing. خي الحمد لله. لحظة شو؟ ما فيك تصدميني هيك بالسؤال، لحظة. يا ريت بضلهم كلهم ساكتين ليضل الدنيا هيك رايقة. شيء عبالك الكل يسمعوه أو حدا معين يسمعه، بس الناس كلها سكتت عشان تقدر تقول هذا الشيء. يا ريت فيي غير شيء صار. هلا سؤال والله صعب، عليش ساعدني خيي، hints hints. إذا كل العالم سكت وأنا بدي أقول شيء، شو بقول؟ بحب أمي. عن جد؟ بدي وظيفة، بدي لاقي شغل، ما عم لاقي. خليكن ساكتين. لا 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 لا. قوموا بقى. حب. Okay، لو العالم كله سكت ليسمعك تقول كلمة واحدة بس، شو بتقول؟ خلص. السلام. لبنان، لبنان، حافظوا على لبنان. علميني مثل شو عشان اطلع. ايه؟ قولي لي مثل شو عشان اطلع. سكت الجميع وتكلم الحمار ثم قال يعني.